بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم. سبحان الله. وإنهم لفي شك منه مريب. أحسنت. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم. ما شاء الله. إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون وما لكم من دون الله
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم. الحمد لله. واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ما شاء الله. سبحان الله. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا الحمد لله. إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. أحسنت. وكلا نقص عليك من أنباء
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله سبحان الله. وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه ما شاء الله عليك. وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله